صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. يا من دبر ليوسف أمره دبر لي أمري وأصلح لي حالي وارزقني يا رب واكفني شر خلقك. اللهم اقض حاجتي وفك كربتي وفرج همي وفرج همي وفرج همي يا رب. يا من دبر ليوسف أمره دبر لي أمري وأصلح لي حالي وارزقني يا رب واكفني شر خلقك. اللهم اقض حاجتي وفك كربتي وفرج همي وفرج همي وفرج همي يا رب. يا من دبر ليوسف أمره دبر لي أمري وأصلح لي حالي وارزقني يا رب واكفني شر خلقك. اللهم اقض حاجتي وفك كربتي وفرج همي وفرج همي وفرج همي يا رب. يا من دبر ليوسف أمره دبر لي أمري وأصلح لي حالي وارزقني يا رب واكفني شر خلقك. اللهم اقض حاجتي وفك كربتي وفرج همي وفرج همي وفرج همي يا رب.